مرحبا فيكم، معكم رندا من قناة Different Moment على اليوتيوب. المايندفولنس واحدة من الطرق اللي بيستعملوها علماء النفس وأطباء النفس والمستشارين النفسيين psychologists, psychiatrists والكونسلرز لحتى يساعدوا الناس اللي عندها مشاكل نفسية mental health issues. بالعربي التركيز الذهني الكامل. المايندفولنس هي من الاشياء اللي الناس ما كتير بتعرفها، وكل الابحاث اللي عملوها بالنسبه لهالموضوع بينت انه المايندفولنس بيساعد الانسان يعيش اللحظه ويتخلى عن شرود الذهن او تفكير بالماضي وبالقلق عن المستقبل. كيف نحن فينا نساعد نفسنا بهالايام العصيبه، ايام الكورونا؟ عم نسمع اخبار كل يوم 24 ساعه، ملايين من الناس هلا قاعدين بلا شغل، وبالنسبه للاولاد المدارس كمان ببيوتهم واونلاين ليرنينج والمشاكل كلها اللي عم بتصير، الغلا. ففي كتير ناس يعني عندها قلق بالنسبه لشو حيصير بحياتها بعد كم شهر لقدام اذا الامور ضلت مثل ما هي. طبعا نحن عنا حواس الخمسه: حاسه الشم، حاسه النظر، حاسه السمع، حاسه التذوق، حاسه اللمس. فينا نستعملهم نستثمرهم لحتى نحن نعلم نفسنا ونساعد نفسنا على التركيز الذهني الكامل او المايندفولنس. بالنسبه لي انا بطلع مثلا لبرا على جنينه، بتامل الشجر او اي نوع من النباتات عندي، ورقه معينه، يا ترى هالورقه قديش هي مختلفه عن غيرها من الوراق بالنسبه للون، لون اخضر فاتح او اخضر غامق، هل الملمس ناعم أو خشن، شكل الورقة كيف بيختلف عن أوراق النباتات الباقية. يعني هيك بهالطريقة أنا صرت عم ركز على الطبيعة اللي خلقها رب العالمين، على الشجر، على الخضار. ممكن اللي حابين مثلا يركزوا عن طريق السمع، لما نسمع موسيقى معينة نركز ونحاول نتحدى نفسنا ونحذر أي آلة موسيقية هلأ عم تعزف أو عم يعزفوا عليها بهالمقطع هيدا، أو مثلا كلمات الأغنية نركز عليها، شو هي الكلمات، شو معناتها، يعني المعاني اللي من وراها مثلا ما بين السطور وهيك. نستعمل حواسنا لحتى نساعد نفسنا على المايندفولنس. أنا أول خبرة إلي بالمايندفولنس كانت بجامعة مكواري من أكثر من 10 سنين. دخلت على محاضرة وكان الموضوع مايندفولنس. طلبت منا المحاضرة إنه نحط حبة زبيب بتمنا، طبعا هي وزعتها على الطلاب، قالت لنا ما تبلعوها بسرعة، لازم تخلوها بتمكم شي دقيقة أو أكثر. بعد ما مرق الوقت صارت تسألنا إنه شو حسيتوا. قالوا لها إنه هيدي تجربة فريدة من نوعها، لأنه أول مرة نحن بنخلي الأكل تمنا بهالفترة، واستطعمنا بحبة زبيب أكثر. وأنا قلت لها إنه استطعمت فيها كتير، يعني كنت أول مرة بحس بهيك شيء، لأنه عادة نحن وقت ناكل ما بنحس وما بنفكر بطعمة الأكل، بناكل بسرعة. وبعدني لهلا من بعد 10 سنين أو أكثر، من بعد ما خلصت جامعة، كل ما أشوف حبة زبيب أو استطعم بحبة زبيب بتذكر الاختبار اللي عملناه بالجامعة. كتير كتير مهم التركيز. ليش؟ لأنه بيخلينا نعيش اللحظة. أوقات نحن بنكون رايحين مشوار بالسيارة على مكان معودين نروح عليه، منسوق نص ساعة نوصل على المحل ما بدنا، وبعدين بنحس حالنا ما بنحس حالنا انه صرنا بالمحل. طب كيف هيك؟ يعني ما كنا مركزين على الطريق، ما فينا نتذكر بعدين انه شو هي الطرقات اللي مرقنا فيها، وقت مرقنا بهالطريق شو كان في عجقة سير ولا لا، شو كان في حوالينا، ما ركزنا، ما لقينا حالنا غير وصلنا. وهيدي من الامور اللي بتقلنا انه نحن ذهننا يبقى شاردا، نفكر بالماضي وبنوصله بالمستقبل، ومنفكر شو صار من زمان وبهالامور هيدي. انا اختبرت المايندفولنس من ايام الجامعه، وبعدني لهلا بساعد نفسي على انه اتعلم مركز اكثر واكثر كمان، وعيش اللحظه.
والكون اللي ربنا خلقه والطبيعة اللي ربنا خلقها وبدنا نستمتع فيه، لأنه ربنا خلق الأرض لحتى نحن نعيشها ونستمتع فيها ونشكره على كل شيء عطانا إياه. في قول للإمام علي بيقول: تعلم أن الدهر يومان، يوم لك ويوم عليك. اليوم العصيب سينحسر، واليوم الحلو نتشكر ربنا عليه، بس اثنيناتهم حيمرقوا. نحن ضيوف على كوكب الأرض، عايشين فترة معينة وحنروح، والإمام علي بيقلنا إنه فاصبر فكلاهما سينحسر. وهيدي بتعني إنه القلق اللي نحن حاسينه هالأيام بسبب الكورونا أو بسبب غير الكورونا أو بسبب أي مشاكل كلها حتمرق وتروح. بتأمل إنه تختبروا المايندفولنس وتعيشوها وتخبروني عن طريق الكومنتس بالفيديو. ما تنسوا كمان تحطوا لايك للفيديو، وأيضا سبسكرايب. بكون معكم وقت قريب إن شاء الله.